اليوم المشوار على تركيا وكيك التريتشيا الخطيرة العبقرية. على البيض والفانيلا بننزل السكر وبنضرب لحتى يصير القوام كريمي ويتضاعف حجمه. بضيف معلقة الخل وبنضرب، بنضيف الطحين المنخول مع ال baking powder والنشا وبنضرب، برش الليمون، وعلى صينية مغلفة بورق الزبدة على فرن محمي على 180 على الرف الوسط لمدة نص ساعة. للتشريبة عندي الحليب والكريمة والسكر، تسخين بسيط على النار لحتى يدوب السكر، وفانيلا. لصلصة الكراميل نحرق السكر على النار، وبس صار عنا كراميل بهالشكل هذا بنضيف الزبدة وبنضرب بال whisk بسرعة، بننزل القشطة والحليب وبنضرب بسرعة لحتى نحصل على صلصة بهالشكل هذا، وبنترك الكل ليبرد. طلع الكيك من الفرن، بنثقب بالشوكة استعدادا لاستقبال التشريبة، بنشرب وكله بنتركه يبرد على الآخر، وبس برد بنضيف عليه كريم شانتيه طبقة وفيرة، وكل المكونات حتكون باردة. صلصة الكراميل، طبعا الزينة الشهيرة لهالكيك اللي هو الخطوط الكريمة بهالشكل هذا، وبعدين بعود الخشب بنروح رايحين جايين بخطوط معاكسة بهالشكل هذا. وال taste time اللي هي أحلى فقرة عندي، جربوها رح تعجبكم كتير، وصحة وهنا لقلوبكم. وبس والله.